اليوم راح اخذكم جولة بمكان اكبر مكان واكبر سوق بالعراق كله، سوق الجمعة كركوك. شلونك؟ شلون صحتك قلبي حبيبي؟ هذا هو سوق الجمعة بكركوك. اصبح الان سوق الجمعة كركوك، وبتوقعاتي انا وبنظري اكبر سوق بالعراق كله، من حيث توافد كل الناس اللي بالمحافظات لهذا السوق، لان الغراض اللي هنا تجي رخيصة كلش. هاي السماعات flash memory، memory على الكهرباء، شغالات ما بيهن كل عيب، صاحبهن طالب عليهن السعر النهائي 25 ألف دينار. ايش قد رقم تليفونك؟ 0772 472 0837. هذا رقم راعيهن، اللي يريد خليه يتصل بيه. ماكو هيك شيء، سعر حقيقي. نهايتها 40؟ لا والله. غسالة هذه؟ غسالة، غسالة لو ثلاجة، ما دابتين هاي شنو؟ لا هي طباخ، لا هي غسالة، لا هي ثلاجة. مال الماعين، مال الماعين. السعر النهائي 40,000. هذا سعره 85,000 يم ابو مصعب بالممدودة. هذا ب 85 وذاك الثاني بيش صغير؟ 70. ذاك ب 70. هسه بعد عنده بقية مال غراض وننشر لكم رقم تليفونه هم. هذا بيش؟ 30، 35، ب 40. شغالات مو شغالات؟ حلوة. ابو مصعب اسعاره ويا الفقير. واحد، اثنين، ثلاثة، ثلاث قطع بيش؟ 250، وهم قابل للعملة، قابل للعملة. هاي 35. هاي 35. 35. هذه ب 35. 35. 35. هاي 20. هاي ب 20. طبعا الاسعار قابلة للعملة. هاي 35. 35، 35. 35. 35. 35. 35. على 30، 30. على 30، ب 30، ب 30. هذا على 80، هذا 90 ألف وهذا 90 ألف. هذني البوب جدد، يعني مجرد انه ما عاجبهم اللون العالم وشالعيهن ودا يبيعوهن بسوق الجمعة بكركوك. 80، 90، ب 90. هذه سعرها 40 ألف دينار، جديدة ما مشتغلة. والجديد ما كنود. 70000 شفت انا اشترينا. هذا هسه هم تعتبر جديدة هذه. إيه. يعني ما مستخدمة، لا مزنجرة لا بيها شيء. لا لا، هو جديد، هاي هو جديد. ناشريها ب 70 وانت تبيعها ب 40. إي نعم. سوق الجمعة بكركوك. هذني ب 15,000 دينار، شغالات كل عيب ما بيهن. لا، انا اقول سعر حقيقي، مباع ب 95. هو كل من يقول سعر. 95. لا. ما انباع. 95، اي، واصل 90. واصل 90,000 هذا واصل. انت ايش قد اعطيته؟ اي الطيب خمسة، هاي الخمسة شنو تزيده 5000 واخذه ميس حلو مرتب. انباع، نقول شايف الخير، 95 انباع لهالزلمه من صلاح الدين، وتحياتنا لكم. اكو ناس بالتعليقات يقولون اسعارك مو حقيقيه، هاي الغسالة بيش بعتها؟ والله 65000. سولف عليها بالله، نظافتها شلون جديدة؟ نظافة full، شرط الشغل، ضمانه طبية سنة. احنا هسه بشهر 11، اليوم 18، اليوم جمعه كركوك. تمام. وهو الولد جاي يقول بيش بعتها؟ 65000. 65,000. هاي الاسعار اللي بكركوك، احنا ما نكذب، احنا نقول السعر اللي دا يبيعوه العالم. هذني على قد؟ 150. 150، 150. وهاي الثلاجة ب 100. هاي تقدر تفتح لنا اياها نشوف نظافتها؟ حتى heater مجمده بداخلها. هاي بس برودة، قبت برودة. اي هاي مشغلها انت بالليل؟ مشغلها، شغلها ويجيب. هاي على 150 الف وهذه على 100 الف. بعد ثلج مالتها اصدقائي، بعد ثلج. هذه ب 100 الف. افتح الباب الجو هم مالتها مرخصتك. انا شايل شربت كل مرة اني اشرح لكم. وهذا الكريازي شلون سعره؟ هذا 250 نهايته، هذا 250 نهايته، وهذا هذا 200. هذا 200 الف نهايته. هذا steel، كله steel، كله steel ايطالي هذا. وهذا شلون سعره؟ اخر سعر، اخر سعر 300 هذا. خلي افرق كاميرا حتى يطلع واضح. باعوا له، باعوا، هذا السعر النهائي 300 الف يم الاخ محمود. اللي يريده خلي يتواصل ويا محمود، رقم تليفونه راح اخليه على الشاشة. هذا counter ثلاث قطع وياه ملحق صغير فوق ال sink، ملحق صغير وياه. هاي قطعه وهاي جوا قطعه وذيك قطعه ام ال sink. السعر النهائي 300 الف يم الاخ محمود. قريبه من الممدوده، جوا الجسر مال الولاد. هسه خليكم رقم تليفون. قنفات 90,000. 90,000 انباعا. انت سولف حتى يصدقون العالم. 90 والله، 90 باعنا ابويا الصبح. هذا انباع ب 90,000. هاي القعدة الحلوة المرتبة مال اخونا ابو علاوي، اقعد اخذ راحتك. هذا ديوان، شلون سعر هذا الديوان؟ لا، المتابعين دا يريدون يعرفون سعره. سعره 100 وبي مجال، مو اللي يعاملك بي مجال. وهذه الچربايه؟ هاي 40 وبيها مجال. 40 وبيها مجال. هذا باب حلو مرتب، 50,000 انباع بسوق الجمعة بكركوك. طبعا الولد دائما يجيبون غراض حلوة مرتبة. جسر الولادة هذا مكانهم، هاي العمارة، زين، هذا المكان مالتهم. خلينا نشوف عمار اليوم جايب زيتون وطرشي، الله يساعدك. حبيبي علاوي. شلون الصحة؟ الأحوال؟ تاج راسي. تاج راسك ربك، الله يرزقك. طبعا يبيع ب 2000، شغل عراقي مضبوط مال موصل. حامض، مالح، فاهي، طبيعي، خشن، ناعم، وسط. هاي الله يرزقك، الله يرزقك. هذا مدبس تمر عند 2000، هذا مدبس رمان 2000. دا يخابروك عالم، دا يخابروك. على المنشور القديم، حتى على الجنوب، عاد كنت بحوديها طلبيات. الله يوفقك. حياتي، أشكرك. الله يرزقك. ممنون لك. تدلل تدلل. حبيبي. هذه سعرها ب 20,000، سعرها ب 20,000. طبعا هذا 3 ب4. كيف رقم تليفونك؟ 3 ب4. رقم تليفونك رد لنا اياه، خل المتابعين. والله العيون المتابعين، 0770 023 5273. هذا يم الاخين، هاي عنده زوالي، سعرها ب 45,000 دينار. هاي السيارة سوق الجمعة بكركوك، يحتاج لها بس باتري. هذه تعتبر جبلية. إي. سعرها 45,000. هاي منا التشغيل مالتها ومنا هذا التشغيل، وهذا الجير الامامي وهذا الجير الخلفي. طبعا بسوق الجمعة بكركوك دائما اجي ملك البايسكلات ابو ديار اول واحد. شلون سعره؟ 60 ابو 70، 80. 80، 60، 70، 80، 65، وهذا؟ 65. 65، 65. اكو 50، اكو اي 80. هذني ب 50، ذاك 80، وهذا ابو ديار، هذا شلون سعره؟ هاي 75. 75. 50، هاي. 50، 50. هذني على 30. هذني على 30. هاي يم الاخ ابو ديار بكركوك بسوق الجمعه، ملك البايسكلات، هو كل جمعه يجيب بايسكلات. عيني هاي. هذا حوض مال سمك ويا الكوموديات مالته. شوفوا الجام مالته من هذا الثقيل، مو من هذا السوقي. هاي الجامة صاب بيها صاب على هالترتيب هذا. هاي الملحقات مالته كليتها ويا الحصو، وهاي السفينة، وهاي الالعاب اللي خاليها، وجوه heater هناك، كومدي وياه مفاتيح وقفل على الكهرباء. هذا مال السمك، هذا شلون سعره؟ 225 ألف وبي مجال للشراي. هذا مكانه بكركوك. طبعا هذا ثقيل، يعني هم لما جايبيه اربع زلم شايليه، ثقيل كلش. الولد عارضه للبيع، سعره 225 ألف كامل، يعني كامل مكمل. رقم تليفونك ايش قد بصوت عالي؟ 0770 25 76704. هذا رقم تليفون الاخ، دقوا عليه. الاسم مصطفى. رقم اخونا مصطفى، هو صاحب هذا الحوض، اللي يريده خليه يتواصل وياه. هنا خلينا نسولف لكم شويه. تعال تعال يمي، تقرب. بس باعوا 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 الجماليه، باعوا. انا مالي شغل بالتعليقات، يقولون ماكو يتحكي. هيا انا واقف، ابو الانة يمي. ايش قد سعره؟ 150 وبي مجال. 150 وبمجال، وعن لسان ابو الانة واقف يمي. هذا نص تخم، مو؟ نص تخم، إي. بيش هذا نص تخم؟ هذا 85 وبي مجال. 85 وبمجال. نحول علاخ، نحول علاخ. جيت بديت من الجراج اليوم، قاعدين هنا. خلينا نحول على هذا. 150. خلينا نحول على هذا. هذا الرئاسي حلو، هذا الرئاسي حلو. هذا شلون سعره هذا؟ 150 وبي مجال. 150 وبمجال. هذا 150 وبمجال. شفتوه؟ اول واحد ب 150، وهذا همين ب 150. شوفوه حتى لا تقولون علاوي من كيف يجيب. هذا 130 وبي مجال. هذاك 130 وبمجال. تعال، برتقالي. تعال، تعال شوف شوف، باعوا. 100 وبي مجال، 75. اسمع. 75. هاي مو علي العبيدي، هاي هو الاسم، شو الاسم بالخير؟ سيد ماهر. سيد ماهر دا يحكي. نعم السيد ماهر. والنعم سيد ماهر، سعر حقيقي. 75. يعني هسه اللي يعطيك 75 تبيع. 75. اللي يعطيه 75 هسه يبيع. وهاي زلم شهود اثنين، مو انا دا اقول، هو دا يقول. 75. وبي مجال. سيد ماهر، بقية المحافظات يقولون شلون ناخذ؟ والله يعني توصيل ما عندي. شلون يجون يتواصلون وياك؟ عنوانك بكركوك، رد عنوانك بكركوك. الممدوده حي النور. كركوك الممدوده حي النور، يم سيد ماهر والاخ قيصر.